السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يئس من أسراره الدواء، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله من اتبعه كان على الهدى ومن عصاه تردى في همة الهوى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة تبقى وسلاما يترى. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله وأطيعوه وراقبوه ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أيها المسلمون، وأسوأ الناس من سقطت همته وضعفت إرادته وفتر عزمه وكل حده، يمد إلى الأمور يدا جذماء وينظر إليها بعين عمشاء، ويخالق الخملة والسفلة والسقاط المشائين، ويرضى بالدون ولا يقنع بالدون إلا من كان دونا. فيا عبد الله، يا عبد الله، لا ترضى بالذل والدون، لا ترضى بالذل والدون، ولا تقضي الجفون على الهون، ولا تركن عند الأذى والقذى إلى السكون، وحلق نحو العلا وصعد، وادرس العلم وقيد، واصدح في ميدان العز وغرد، ولا تكسلنك المكاسب، ولا تيأسن ولا تقنطن، فهذه تباشير الصباح فاستبق، وهذه تعاشير الربيع فاستبق، وهذه الغبوقة دونك فارتبق، وابسط إلى معاهد الشرف كفا وذراعا، ومد إلى ذرى الفضائل باعا، وزن مكاييل المكارم صاعا وصاعا، وبالهمة العلياء ترقى إلى العلا، ومن كان أرقى همة كان أظهرا، ولم يتأخر من أراد تقدما، ولم يتقدم من أراد تأخرا. وصلوا وسلموا على أحمد الهادي شفيع الورى طرا، فمن صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. للخلق أرسل رحمة ورحيما، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا وسيدنا محمد، بشير الرحمة والثواب ونذير السرة والعقاب، الشافع المشفع يوم الحساب. اللهم صل عليه وعلى جميع الآل والأصحاب، وارض عنا معهم يا كريم يا وهاب. اللهم وأنزل على من سب عرض نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أصناف النكال والوبال والبلاء والوباء والعذاب يا رب العالمين. اللهم اجعله ممن يطعم هما، اللهم اجعله ممن يطعم هما ويموت غما. اللهم احبسه في جسده، واجعل نار العذاب تغلي في كبده، واجعله عبرة للمعتبرين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين من كيد الكائدين ومكر الماكرين وحقد الحاقدين وحسد الحاسدين يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفقه وولي عهده لما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وانصرنا على من عادانا. اللهم اجعل دعاءنا مسموعا ونداءنا مرفوعا يا كريم يا عظيم يا رحيم